السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد على قناتنا وقناتكم روزا نور شوب. مرحبا بكم البنات، واليوم ان شاء الله عروض وتخفيضات ولا في الخيال. ابتداء من 150 درهم غتاخدي عباية روعه البنات، bonne qualité، شي حاجة خطيرة. ما تنساوناش البنات من j'aime و commentaire، وما تنساوش تابوناو معنا في القناة ديالنا. وللتذكير العنوان ديالنا كازا سيدي معروف قيصريات باب الخير، والرقم ديالنا 07 13 05 68 50. العنوان ديالنا والرقم غتلقاو مكتوب في الشاشة. ونبداو البنات مع اول موديل اللي هو هذا، ما شاء الله كيجي شي حاجة خطيرة، وحتى الثمن ديالو روعه، والثمن كيبقى ب 150 درهم. وكيف ما كتشوفوا معنا في la vidéo، فهاد الموديل هذا فيه تشكيله ديال الالوان وفيه les tailles ديالو كتبدا من ال M حتى ال double XL، والثمن ديالو 150 درهم. وكنعاود نفكركم ف la livraison كاينه في المغرب كامل وكاينه حتى في اوروبا. واخا البنات، ما عليكم الا تسكرينيو الموديل وتصيفطوه لينا في الرقم ديالنا، وان شاء الله حنا كنتكلفوا بالتوصيل ديالو حتى لباب الدار. كتقلبي سلعتك عادة كتخلصيها، ومرحبا بكم. فيه ال marron، فيه ال rose وفيه ال noir، والثمن 150 بدل 200 درهم البنات. شفتوا والتلوينه، وباقي فيه ال bleu marine، فيه تلوينه كبيرة ما شاء الله. الحجاب اللي ما لبسش الحجاب جا انيق ما شاء الله، بحال style عباية. عندنا فيه هذا ال noir هذا اللي كيلبس من L حتى ل double XL، اللي داخل فيه ال doré. ونشوفوا اللون الثاني، شوفوا ليا هكا في السلسلة مكاشيه ما كتبانش. فيه هاد القطعات هادو، جات فيه واحد la coupe غزاله. خليكم معايا تشوفوا الموديل الثاني، نفس الموديل غير في الثوب. هذا كان فيه شوية الرمش في ال bronze وال doré، هذا جا simple كما كتشوفوا. ها هو فيه هذوك البانسات هنايا، شفتوا؟ اجي حدايا نفسه، شفتوا هذا الثوب ديالو كيفاش داير؟ حتى هو جوده ديالو مزيانه، مستورد والخدمة. هذا موديل ديال المحل، يعني فات في الكميمات في الجناب. شوفوا لي الثوب باش مخدومة بالقطيفه هذه الغليظه، جا style خطير، تتلبس حتى ال triple XL، والثمن ديالها 300 درهم. درناها مع les châles هادو ديال مصر البنات، 100 درهم، فيهم حتى هما واحد الجودة غزاله. يعني اي حاجة كتخص المحجبات، المنقبات، الخمارات، غتلقاوهم في هذا المحل. خليكم معايا نشوفوا الموديل الثاني، تسمى طباقيه، كيتسمى الطباقيه. المهم اسماء ما شاء الله، شوفوا ليا كي جات هذه pièce، deux pièces ما شاء الله، كلشي مستورد البنات، يعني الثوب مستورد مخدوم في البلاد. وهذيك سميتو الطباقيه حتى هي مستورده، جات غزاله في الحجاب ما شاء الله. بالنسبة لهذا ال ensemble هذا فيه جوج ديال الالوان، فيه هذا ال rose هذا مفتوح، وفيه اللون الثاني. واللون الثاني اللي هو هذا البنات، كيجي الارضية في الابيض وكيجي الفوقاني في الموف، وما شاء الله هذا الموديل راه مخدوم بالثوب مستورد وكيجي شي حاجة top qualité. لتحت كتجي كلوش، لتحت فيها الجياب، الكميمات مقبوطين، فيها لون واحد، فيها غير هذا اللون هذا. كتلبس من حتى هي من 40 ياك حتى ل 58. حتى 58، والثمن ديالها؟ الثمن ديالها 450 درهم. 450 درهم بدل 600 درهم. سكرينيو، توصيل في كازا وفي خارج كازا. مرحبا بكم. وباقي الموديلات style كسوه، style عبايه، يعني كيف ما شفتوها هكا بالصمطه جات انيقه، وتقدري تلبسيها بلا صمطه. بالنسبة للست اللي ما كتبغيش هكا شي حاجة اللي تكون هكا محزمه، ولا كتحيدي الصمطه كتبقى هكا، كتجي على style عباية. فيها حتى هي الجياب. وكاينه معنا في جوج ديال اللوينات، كاينه في هذا ال rose وفي الكحل اللي لابسه المانكانه. وكيف ما كتشوفوا معنا راه هذه كتجي في les tailles، يعني فيها من 40 حتى ل 48، وفيها دوك الحجيرات في الصدر راه ما كيطيحوا ما حتى شي حاجة البنات، شي حاجة qualité مستورده من تركيا، وفيها غير هاد جوج لوينات. ما شاء الله. فيها العرض داخل فيها الاسود وداك الباج الترابي ما شاء الله. الثمن ديالها من 600 غتبقى لكم ب 400 درهم. فيها لون واحد. المقاسات؟ المقاسات من L حتى ل double XL. من L حتى ل double XL، عباية مصرية ما شاء الله، صحتكم. وعندنا حتى هاد العباية الغزالة ما شاء الله اللي مستورده من السعوديه، كتجي في واحد الثوب طايح حريري ما شاء الله، خفيف زوين، لا في الفصاله ديالها لا في كل شيء. بالنسبة لهاد العباية هادي كتبقى واحد الثمن صادم اللي هو 300 درهم. وكيف ما كتشوفوا معنا فكنقدروا نسقوها مع هاد الخمارات ديال تركيا اللي كيجيو حتى هما شي حاجة top top qualité، وكيبقاو لكم حصريا عند روزا نور شوب غير ب 160 درهم. كيف ما كنتوفروا على الخمارات الفرنسية والخمار ديال 3 ديال الطبقات، وكيف ما قلت لكم 160 درهم حصريا. في العباية البنات في les soldes، العباية 500 درهم، 300 درهم. عباية هذه مصريه، هذه مصريه، هذه مصرية. شوفوا كتجي بالحزام، كتجي حتى هي مسدودة فيها ديك الطرزه، وعندنا جوج ديال الطرزات، فيها طرزه لتحت، طرزه في الكتف، وطرزه في الكميمات. نقرب لكم ها انتم الطريزه بالثوب بجوده زوينة، كيكون فيها هاد الاكسسوار هذه هنا كامل ديكور، هنا كتجي هكا مسدودة، عندنا فيها هاد الطرزه هذه، وعندنا فيها حتى هاد الطريزه هادي. donc كتجي نفس الخامة نفس كلشي، غير هما مبدلين فيها هاد الطريزات هادو. كتكون وحده chargée شي شوية وحده لا، وما شاء الله راه الثوب ديالها زوين، كتجي في ثوب الكريب. ومن ضمن الموديلات كاين هذا الموديل هذا اللي ما شاء الله حتى هو كيجي رائع في ال crêpe royal، وفيه دوك الصديفات والكمام ديالو bouffant، كيجي حتى هو في الكريب كيف قلت لكم، وفيه حتى هو اللوينات والطيات. اللي بغاتو تواصل معنا، الثمن ديالو 400 درهم، وحتى هو من المستورد. اما هذا الموديل اللي كيجي كلوش من التحت وكيجي في واحد الثوب حريري ما شاء الله، من بين ارقى واحسن الموديلات اللي داروا في روزا نور شوب، وما شاء الله لقى اقبال كثير من عند البنات. هذا راه مستورد من السعودية، وكتجي فيه سلسلة من الوسط، وما شاء الله كلوش من التحت، وكيجي مع الطرحة ديالو، وتبارك الله راه غزال. وبالنسبة للثمن ديالو اللي ثمن صادم، كيدير 300 درهم فقط. كما نسقناه لكم مع هاد الطرح المصرية اللي كتجي في ال noir وكدير 100 درهم. ما شاء الله جات انيقه هذه بالشيله ديالها. شوفوا ليا كتجيب دوك les strass، كتجي دايرة كاملة. وريني هنا باش يشوفوه ها انتم، هابطة من هنا حتى لتحت، هابطة بالسلسلة، كتجي كلوش حتى هي من ال L حتى لل double. هادو ما فيهمش 3 XL. لا ما كاينش 3 XL، عندنا موديل اخر فيه 3 XL. حتى هادي شحال الثمن ديالها؟ كاينين موديلات 300 درهم. 300 درهم عباية البنات زوينين، 300 درهم، كلهم كيمشيو بالشال ديالها، كلهم مستوردين سعودية. وهنا لبست لكم المانكا محبوبة الجماهير بدون اسم، اللي حتى هي مستوردة من السعودية وثمنها فقط 400 درهم. ما شاء الله كتجي غزالة، وحتى هي بالطرحة ديالها، وفيها اسود في اسود simple وانيق. تجي من هنايا plissé بياسة التحتانية، ومن فوق هنا كتجي هانتوما style ديالكم اللي حتى هما فيهم strass، كتجي بالشال. هذه العباية بالالوان فيها هذا الموف هذا، تتلبس من ال L double XL 600 درهم. فيها الاسود ديالها ها هو، فيها ال marron صافي. وكاين هذا الموديل هذا حتى هو يدوز، حتى هو، حتى هو. عطيني هذاك الموديل بالطرزه نفسه، غير هذا بياسه وحده. شفتوا كيجي بالطرزه حتى هو الثمن حتى هو 600 درهم. دوزي هادو كلهم 600 درهم. شوفوا كاين هذا style هذا حتى هو بلا strass، في هذا ال rose حتى هو ب 600 درهم. كاينه بحال هذيك اللي شفنا قبيلة حتى هي ب 600، هذه بالطرزه. ولمحبات الاناقة فاحنا مستمرين في العباية السوداء اللي كتجي بالطرحه ديالها مستورده من السعودية. ما شاء الله هذا الموديل هذا حتى هو راه غزال غزال غزال. واخا سناء دوري عندي ها انتم، كتجي هكا طريزه من هنا، شفتوا كتجي هاد الطريزه وكتهبط هكا. فهمتوا كيفاش دايرة العباية هكا؟ هذه بالسلسلة نقرب لكم مع الاسود. واخا سناء دوري عندي ها انتم، كتجي هكا طريزه من هنا، شفتوا كتجي هاد الطريزه وكتهبط هكا. فهمتوا كيفاش دايرة العباية هكا غادي. وباقا متوفرة عندنا قطعه واحدة من هذا الموديل هذا، لما غتكتب ان شاء الله، اللي حتى هو كيجي غزال، والثمن ديالها 600 درهم. البنات عافاكم ما تنساوناش من like و j'aime و commentaire، ورجاء دعموا القناة ديالنا وتابوناو وفعلوا الجرس. هاد ماشي les strass، les strass والطرز ها انتم، والطرز هابطة حتى لتحت عريضة. هذه غير une pièce، غير حنا بياسه وحده غير لبسناها، حيت باش تبقى هكا محلولة، واللي بغات تسدها راه كتسدها، كتسد كاملة حتى هي حتى لتحت. هنا خليناها هكا مفتوحة. هذه كتمشي ب 900 درهم، وبالشال ديالها حتى هو فيه les strass. الشال ديالها ها هي ما شاء الله. وهكا كنكونوا دزنا للموديل الثاني اللي صراحة البنات حتى هو كيجي انيق وزوين، حتى هي تحضري بها تخرجي بها، وللاسف فيها غير قطعه واحدة. اللي بغيتها تسكرينيها وتصيفطها ليا نقول ليها ال taille اللي باقا فيها. هادو ديال تركيا البنات، حتى هما يلبسوهم المحجبات والغير محجبات كذلك. كتجي هاد الجيلي السروال، هادي كلها لبسه classe. الناس ديال la classe البنات اللي كتبغي شي حاجة classe هكا. هادي فيها جوج الالوان، فيها هاد ال gris هذا كتجي 3 pièces، قميجه والسروال والجيلي، وفيها هاد اللون هذا حتى هو غزال ما شاء الله. هذه سلعه ديال تركيا البنات. المقاسات اللي فيهم من 40 حتى ل 50، من المقاس 40 حتى المقاس 50. مكتوبة فيهم 400 درهم البنات. هانتوما دابا بقاو لكم 350 درهم، لبسه 3 pièces، شي حاجة ديال تركيا، بصحتكم. وهذا البنات واحد الموديل اللي كيجي sport وكيجي oversize من الكتاف كيف ما كتشوفوا هنايا، كيجي oversize وكيجيو الكميمات ديالو مقبوطين، حتى هو كيجي غزال ما شاء الله. فيه السلسلة هابطة هنايا، كتكون cachée، فيه السلسلة هابطة حتى لتحت، وما شاء الله راه كيجي كلوش من التحت وغزال. وحتى هو كيجي في الكحل وفيه القياسات من L حتى ال double XL، وفيه غير اللون الكحل. هذا راه كنا déjà دوزناه في الفيديو اللي فات وعاودنا وفرناه لكم لانه لقى الاعجاب ديالكم، عاودنا وفرناه لكم، وراه تبارك الله كيجي غزال. بالنسبة للثمن ديالو حتى هو كيبقى ب 200 درهم، وراه الثوب ديالو شي حاجة روعه ما شاء الله. شوفوا كيفاش داير منه فيه، يعني الزواقه منه فيه، ال qualité، الثوب مستورد، شي حاجة غزاله ما شاء الله. اللي بغاتو حتى هو قلت لكم فيه les tailles من L حتى لل double XL. عيد تجي القميجه طويلة وفيه المقاسات من 40 حتى ل 58، من 40 حتى ل 58 حتى ل 60 حتى ال triple. 40. شوفوا الطول ديالها كيفاش كتجي، سروال عريض، الثوب كيكون كريب. وهنايا ها انتم نقرب لكم الثوب، شوف كيفاش كيجي. وهنا فيه هذا الموديل هذه فيه جوج الالوان، فيه هذا الكحل هذا وفيه الاخضر، عطيني. وكيجي بالحزام، اللي بغات تحزمها بغات تلبسها مطلوقه حتى المقاس 60، 300 درهم هذا ال ensemble هذا. كاين هذا ال manteau هذا، هادو تا هما ديال تركيا البنات، سلعه نقية سلعه واعرة. شوفوا ليا كيجي هكا بال fourrure في الكميمات وكذلك في القب كما كتشوفوا. القب كيتركب وكيتحيد، اللي بغات تحيدو كتحيدو، اللي بغات تخليه راكب تخليه راكب. المقاسات فيه من 40 حتى ل 50، من 40 حتى المقاس 50، تيلبس حتى المقاس 50. وهكا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساوش تدعمونا البنات، وما تنساوش واحد j'aime واحد commentaire وتقولوا لنا كيفاش جاكم البيسات ديالنا. وان شاء الله اليوم داخل عندنا الجديد، فانتظرونا بفيديو جديد في قناتنا وقناتكم روزا نور شوب. ومرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.